نام عشان تقعد تعمل لي دماغك وتقرفني بقى. نام ماشي يلا نعيم يا صاحبي نعيم. ايه ده؟ حلو صح؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ حلو يا صاحبي في ايه والله العظيم؟ يا جدع استهدف ليه والله؟ اصل اول يوم شغل ليا انا يا عم انت في ايه؟ صاحبي استهدف بالله ده انا عايز صاحب المحل انا عايز صاحب المحل يا عم اقتلك يا عم والله العظيم جاي دلوقتي والله يا عم في ايه يا عم؟ هو اتحول ايه؟ استهدف بالله بس ثواني اهو جه من اول يوم كده بتجيب لي بنات مين دي؟ دي ليه مين دي؟ يا عم مين دي؟ انا غلطان بقول لك اول يوم ولا اخر يوم؟